عن جد هي المرأة عدوة حالها، يعني قبل ما هي توجه أصابع الاتهام لحدا تاني، مؤسسات ولا مجتمع ولا رجل، هي بدها تنظر إلى نفسها، يعني بدها تنظر مرات للغول أو الوحش اللي هي صنعته. لما بتلاقي المرأة ممكن تحكي عن مرة تانية، ممكن تظلم مرة تانية، ممكن ما تدعم مرة تانية، ممكن توقف بطريق سيدة أخرى، لأنه هي أسهل لها تمشي مع الإشاعة. إذا في مثلا حكم على المرأة، مطلقة أو أرملة أو عايشة لحالها أو شو ما يكون يعني السبب، ما مفروض لا هي تشارك بالحديث ولا مفروض إنه هي تقبل. ربما الموقف الأفضل إذا هي بتقدر إنه تقول لا، وقفوا هيدي المهزلة كلها، لأنه هي ما بتمثل نفسها فقط، يعني هي سيدة اجت من رحم سيدة أخرى ورح يجي من وراها سيدات صغيرات. طبعا أنا هون ما عم عمم، ما عم بحكي عن كل السيدات، أنا عم بحكي عن فئة معينة، فئة معينة ربما أنا كنت منهم بفترة. اشتغلت على وعيي، التجارب علمتني، الحياة علمتني إنه هيدا الشيء ما بفيد، هيدا الشيء بضرني أنا بالدرجة الأولى. فهيدا النمط نحن بحاجة لنكسره.